أنت جوعان حبيبي؟ بابا هلأ رح يعبي لنا بطننا، ما هيك بابا؟ أسيل أنت ما عم تفهمي، أنا وجيهان رح نتجوز وما رح أتخلى عنها أبدا. أنت قلت لي إذا ما رح نعيش سوا منموت سوا ولا بتركك حبيبتي، وقلت لي إذا ما كنت جنبك ما بتقدر. لا تبلشي أسيل، إذا ضليتي هيك رح رجعك لعند جوزك، فهمتي؟ لمين هالبيت؟ حلو كتير. إلي استأجرته أول ما أجيت على اسطنبول، تركته وقت شفت أختي. تعي. جود، جود في واحد هون. ألو جيهان، ألو جيهان. لنشوف هالمرة إذا رح يقدر ينقذك. ماشي؟